عالمية لإلهام الناس بحب الطبيعة، بناء على مبدأ أنه كلما تم تفاعل أكبر من الناس مع الطبيعة وأعلنوا عن دعمهم، كلما تم اتخاذ خطوات أفضل للحفاظ عليها. موعدنا الآن مع حديث بعنوان الطبيعة للجميع في مسار الأرض المستدامة، يقدمها الأستاذ فراس عبد الهادي، أخصائي اتصالات يتمتع بخبرة 25 عاماً في تصميم وتنفيذ استراتيجيات وخطط الاتصال والترويج. يعمل حالياً كرئيس لقسم التوعية التأمينية في إدارة التأمين بوزارة الصناعة والتجارة الأردنية، وهو مؤلف ومشارك ومحرر ومترجم للعديد من الكتب والمقالات حول المياه والبيئة والتأمين، وأيضاً حاصل على ماجستير في الأدب الإنجليزي وشهادة بكالوريوس مزدوجة بلغتين، العربية والإنجليزية، وكلاهما من الجامعة الأردنية في عمان بالأردن. أترك لك الكلمة دكتور فراس. مدة الحديث 20 دقيقة، ويمكننا ترك آخر 5 أو 10 دقائق للأسئلة. شكرا لك أخت ريهام، وأنا طبعا مسرور لدعوتي للمشاركة في الأسبوع العلمي العربي، وخاصة لما أشوف هاي النخبة الرائعة من المشاركين والعلماء العرب والشباب اللي مهتمين دائما في الحصول على أفضل ما توصل إليه العلم الحديث في مختلف المجالات، سواء العلوم الطبيعية أو العلوم الإنسانية والعلوم الاجتماعية. موضوعنا اليوم هو موضوع مهم وحساس، ودائما يعني بجد أهمية، لكنه بعود أحيانا للاختفاء خلف اهتمامات أخرى يمكن تفرضها طبيعة الحياة وطبيعة التحديات اللي احنا نواجهها باستمرار، التحديات الحياتية المتمثلة في التحديات الاقتصادية والتحديات الزراعية اللي دائما نجدها ماثلة أمامنا، وبتفرض علينا يمكن أحيانا جداول وبرامج أعمال يمكن تكون مخالفة نوعا ما لما يجب أن نهتم في لاستدامة الحياة في كوكبنا، كوكب الأرض. أنا بدي أتحدث عن حركة عالمية اليوم، حركة عالمية أطلقت سنة 2016 في الولايات المتحدة، وقام على إطلاقها الاتحاد الدولي لحماية الطبيعة، ممثل في مفوضية المناطق المحمية ومفوضية التعليم والاتصال. والحركة العالمية هذه اللي شارك فيها أيضا جهات أخرى مثل باركس كندا وشبكة الأطفال والطبيعة، اسمها الطبيعة للجميع، Nature for All. الحركة هذه حركة تلهم حب الطبيعة. أنا راح أستعرض معكم مطبوعة أو منشورة عملناها بعدة لغات، باللغة الإنجليزية، باللغة الفرنسية، وباللغة الإسبانية، وقمت حديثا بترجمتها إلى اللغة العربية لكي تصبح متاحة أمام الجمهور العربي. المطبوعة اللي راح نشاركها الآن راح نستعرض بعض الأهم النقاط الموجودة فيها. هي تمثل المبادئ الرئيسية لحركة الطبيعة للجميع. الآن راح أشارك من شاشتي المطبوعة اللي عملناها اللي عنوانها التواصل مع الطبيعة. التواصل مع الطبيعة، يعني أحيانا إحنا نستغرب هذا العنوان التواصل. وهل نحن، ممكن شخص يسأل، هل نحن منقطعين عن الطبيعة؟ هل نحن فقدنا إحساسنا بالطبيعة؟ ليش هو التواصل؟ لماذا التواصل؟ فعلا إحنا فقدنا التواصل مع الطبيعة. علاقتنا بالطبيعة صارت هي علاقة نفعية. هذه العلاقة النفعية تقوم على استغلال الموارد، و من الطبيعة لنأخذ منها ما نحتاجه في حياتنا اليومية، لكن دون مراعاة لمفهوم رئيسي يجب أن نحافظ عليه، وهو مفهوم الاستدامة. والتواصل مع الطبيعة هي الأمر الرئيسي، العامل الرئيسي دائما اللي إحنا في حركة الطبيعة للجميع نركز عليه.
ضمن هذه المطبوعة احنا وصلنا لعدة مبادئ، لعدة نقاط يجب التركيز عليها من أجل نضمن تواصل دائم وشامل مع الطبيعة، وإحساس بما يمكن أن تقدم لنا الطبيعة، وبالمقابل إحساس بما يمكن أنه إحنا نفعله من أجل المحافظة على الطبيعة. أنا راح أستعرض بعض الصفحات بشكل سريع لهذه المطبوعة. زي ما انتم شايفين العنوان هو التواصل مع الطبيعة، رعاية لأنفسنا وكوكبنا. ركزنا في العامل في العنصر الرئيسي إلى أنه هذا التواصل هو بالأساس يرجع لنا إحنا أكثر من أي شيء آخر، وبالتالي سيعود على كوكبنا. هي توصيات لصناع القرار، لكنك أنت بنفس الوقت تستطيع أنك تمارسها في عملك اليومي كشخص، سواء عامل في المجال البيئي أو عامل في أي مجال اقتصادي واجتماعي آخر أو تعليمي. من نذكر أنه إحنا مفوضيتنا ضمن الاتحاد الدولي لحماية الطبيعة هي مفوضية الاتصال، التعليم والاتصال. فنحن نتحدث عن تعليم ونتحدث عن إيصال هذه الرسائل لعامة الناس. المبدأ الرئيسي اللي انطلقنا منه انه في أدلة دائما متزايدة انه الانسان عندما رفاه الانسان يعتمد على حياته بتناغم مع الطبيعة، وهذا يقتضي منه ادراك أهمية ادماجها في حياتنا. لازم الطبيعة تصبح جزء من حياتنا اليومية. إحساسنا بالطبيعة يجب أن يكون قائم على انه الطبيعة حتى تخدمنا يجب أن نخدمها. من أجل هيك إحنا أطلقنا هاي الحركة طبيعة للجميع. الرقم الموجود عندنا على الشاشة بيحكي إنه في عندنا 300 مؤسسة من أكثر من 600 دولة تطبق مبادئ الطبيعة للجميع. الرقم هذا كان قبل أقل من سنتين، لكنه فعليا أصبح أكثر من 400 مؤسسة. للأسف عدد المؤسسات من إقليمنا العربي سواء في غرب آسيا أو في شمال أفريقيا عدد المؤسسات محدود، ونتمنى أنه يزيد، ولعله هذه المشاركة مني أنا في هذا اللقاء تعمل على زيادة عدد المؤسسات اللي المشاركة في حركة الطبيعة للجميع، خاصة وأنه هي تقتضي فقط منك بس أنك أنت تطبق مبادئ الطبيعة للجميع، وتحكي لنا شو صار معك، تحكي لنا الأمور اللي نجت عن تطبيقك والقصص النجاح اللي نجت عن تطبيقك لمبادئ الطبيعة للجميع. إذا النشرة تناول أهمية التواصل مع الطبيعة لفائدتنا، لمصلحتنا، لحياتنا، لصحتنا النفسية، وبنفس الوقت ستنعكس إيجابا على الطبيعة نفسها. عنوان رئيسي: عندما أنت تختبر الطبيعة وتعيش فيها وتنتفع منها تقديرك إلها سيزيد، وعنايتك فيها ستصبح عناية حقيقية وليست قائمة على المبادئ النفعية. الآن راح أتناول عناصر رئيسية من موضوع ارتباطنا، كيفية أشكال ارتباطنا مع الطبيعة. الطبيعة للأطفال أفضل بيئة لنمو الأطفال، نمو جسدي وصحي صحيح، هو في تواصلهم مع الطبيعة. دائما الأطفال خلال تواصلهم مع الطبيعة ينمو عندهم حس مرهف بالأمور اللي تساعد على نموهم نمو نفسي وجسدي صحيح. لازم يكون في دائما أوقات يقضيها الأطفال في اكتشاف المواد الطبيعية، يستخدموا إيديهم، يستخدموا أجسادهم، يستخدموا ويحسوا، يستخدموا الحواس الخمس. الحواس الخمس أفضل استخدام لها بيكون عندما تكون في وسط بيئة طبيعية. يعني أنا بتذكر دائما لما إحنا كنا ناخذ أمور نستخدم فيها حواسنا في حصة تسمى حصة التربية المهنية. يعني ما بعرف أنا شو بسموها في الدول العربية الأخرى، لكنها حصة التربية المهنية دائما تقوم على استخدام الأدوات، لكنها بتتم بغرفة الصف. بتساءل ليش هاي الأمور ما كانت تتم في بيئة طبيعية، في ساحة المدرسة، مع الأشجار، مع الأماكن الطبيعية، مع الآثار، مع الأمور اللي البسيطة اللي ممكن تساعدنا على أنه ندرك أهمية الطبيعة
لنا. فالطبيعة تساعد، طبيعة للأطفال هامة جدا. طبعا الأطفال للطبيعة تبين عبر 40 سنة من الأبحاث أن الخبرات الفعلية المكتسبة في رحاب الطبيعة تؤدي إلى سلوكيات صون لدى البلوغ. ابدأ مع الطفل وهو صغير واستمر معه لفترة معينة، هذا سيكون شخص داعم لكل ما ينفع الطبيعة. طبعا تستطيع تبدأ في أي سن، لكن معروف دائما أنه نحكي العلم في الصغر، معروف دائما أنه البدايات والشخص عوده طري، شوف حتى استخدمنا كلمة لها علاقة في الطبيعة، عوده طري، هاي ستستمر معه طول حياته. فهاي نتائج في مبادرات كثيرة صارت في هذا المجال. يوم دراسي خارج الحصة الصفية، هذا نتج عنه عندما تم في عدة دول من العالم، نتج عنه أنه خمس المعلمين زاد الوقت المخصص لهم للعب، زادوا، و44% منهم خصصوا وقت أطول للحصص خارج الغرفة الصفية. احنا ما بنحكي في نظريات هون، لكن بنحكي في أمور ممارسة وفعلية ولها نتائج ولها مراجع يمكن للجميع انه يعود لها لما نفتح على هذا الببليكيشن اللي طبعا منشور على نيتشر فور اول، موجود في اللغه العربيه. وعندنا امثله زي ما احنا شايفين هون. انا بدي احاول يعني ما اوقف كثير عند هذه الامور مشان الوقت. ايضا الطبيعه للصحه والرفاه، معروف دائما انه دائما بحكي لك الشخص اللي بيشوف الشمس دائما صحته النفسيه بتكون افضل. انا بتذكر وانا صغير في احدى زياراتي للاطباء وانا طفل، من اولى عبارات اللغه الانجليزيه اللي قراتها انه الدكتور حاطط عنده على في العياده we all grow better in the sun. فهذا بدلك على انها تعزز الاحساس بالصحه الحسنه، تخفض مستويات القلق والاكتئاب، وتحسن الاداء في العمل، تخفض التوتر. وقت بتقضيه للطبيعه هو استثمار حقيقي في صحتك ورفاهك كشخص. طبعا لما نحكي ايضا العمليه دائما تبادليه، لاحظ انت كيف احنا مرتبين البابليكيشن هاي المنشور، الصحه والرفاه للطبيعه. دائما انت صحتك ورفاهك بخليك تستثمر اكثر في الطبيعه، بخليك تحافظ عليها اكثر، لانك بتحس انك انها فادتك، فهذا سيعود في علاقه تبادليه تمارسها بشكل ملموس على الطبيعه. هاي بعض المبادرات اللي ممكن احنا نسويها، متنزهات صحيه لاناس اصحاء. هاي حركه عالميه وظفت قوه الطبيعه كمصدر للصحه. الارتباط بالطبيعه من مبادئها ضروري صحه ورفاه البشر عاطفيا وبدنيا وروحيا. تقوم دورها على تعزيز الدور الرئيسي للمتنزهات والمناطق المحمية في صون النظم الإيكولوجية. ليش؟ لأنه للأسف عدد كبير، زي ما يمكن رح نستعرض كمان شوي، عدد كبير من السكان الآن بينتقلوا للعيش في المدن، في المراكز الحضرية، فبالتالي أنت بدك تنقل لهم جزء من هذا الطبيعة، جزء من هاي الطبيعة اللي افتقدوها في القرى والأرياف، تنقلهم إياها للمكان اللي هم عايشين فيه. وهذا راح ينعكس على هاي المتنزهات، وراح ينعكس على عودتهم بشكل أفضل للمراكز الريفية. يوصى مقدمو الرعاية الصحية مرضاهم يوصوا مرضاهم بأنه زيارة المتنزهات للعلاج والوقاية من الأمراض المزمنة. طبيعة للمجتمعات، حكينا احنا بشكل دائم انه الطبيعه تقرب الناس من بعضهم البعض. ليش؟ لانه في سبب فعلي وملموس وسهل انك توصله بشكل نتيجي، بشكل منطقي، بشكل استنتاجي. انت عندما تكون موجود في بيئه طبيعيه ستحس بالتناغم بين عناصر الطبيعه الموجوده المختلفه، وستصبح جزء من هذا التناغم الموجود، وهذا سينعكس على نظرتك للآخرين الموجودين حواليك في بيئة طبيعية. فبالتالي عدوانيتك ستصبح أقل، رغبتك بمساعدة الآخرين ستصبح أكثر، رغبتك في الحديث والتفاعل مع الناس اللي حواليك ستصبح أكثر، وستأخذها معك إلى بيتك، وستأخذها معك أيضا إلى مكان عملك. وهذا برضو علاقة تبادلية رح ينعكس على
ماذا يمكن للمجتمعات أن تفعل لخدمة الطبيعة. في عندنا مثال هنا من مدينة بوغوتا عاصمة كولومبيا. توصلت دراسة حديث الأفراد اللي بيزوروا متنزهات مدنية أكبر يحققوا مستويات أعلى من الاتصالية، وأيضا سينعكس ذلك على اهتمامهم بالطبيعة وعلى عنايتهم فيها، لأنهم يروا فيها ما هو مصلحتهم وما هي فائدتهم. هاي ممكن بعض الحركات أو هاي بعض المبادرات العالمية اللي صارت في هذا المجال. في عندنا حركة 10 دقائق مشي 10 minute walk، تذهب إلى أي مكان قريب عليك في مكان سكنك في مشي لمدة 10 دقائق أو أقل. لاحظ أكثر من 200 عمدة مدينة في أمريكا صادقوا على هذه الحركة، من ضمنها المدن الأربعة الرئيسية نيويورك، لوس أنجلوس، شيكاغو، هيوستن، مقرين بالفوائد الصحية والاقتصادية اللي توفرها المتنزهات لسكان الحواضر. وعندنا حركات أخرى أيضا ممكن تطلعوا عليها من خلال المطبوعة تبعتنا، الطبيعة للاقتصادات. وهنا بدنا نركز عليها شوي، لأنه فعلا الطبيعة للاقتصادات احنا فهمناها المفهوم الخاطئ، أنه الطبيعة هي موظفة في خدمة الاقتصادات. صحيح، لكن بدك تستخدمها بالاستدامة، ما زال إنك أنت مستثمر في الطبيعة من أجل اقتصادك، من أجل أخذ هذه الموارد. بدك أنت تحافظ على هذه الطبيعة من أجل أن تبقى تمد اقتصاداتك. في عندنا مثال هنا في جنوب الصحراء الأفريقية، في جنوب الصحراء الكبرى من القارة الأفريقية، يعني في جنوب الدول العربية اللي في شمال أفريقيا. ساعد الترويج لمناطق الجذب الطبيعي على زيادة أعداد الزوار من 6.7 مليون زائر في سنة 1990 ل 33.8 مليون زائر. هدول الزوار، زيادة عدد الزوار تؤدي بالنتيجة إلى أنه في عنا ناس بيعملوا في هذه المتنزهات، هاي المتنزهات توفر لهم دخل. فأنت بدك تحافظ على هذا المصدر الهام لاقتصادك وما تستنزفه، لأنه بالتالي سيعود عليك بعواقب ضارة. أمثلة أخرى أيضا موجودة عندنا، أمثلة فعلية يعني معاشة وممارسة، ما عليك إلا أنت تحاول إنك تعمل شيء زيها، طبعا باستخدام الخصوصيات الموجودة في دولتك. فأيضا الاقتصادات للطبيعة زي ما حكينا، بما أن خدمة اقتصادك، فاقتصادك يجب أنه يخدمها. وعندنا أمثلة أيضا موجودة على هذا الموضوع. إيش ممكن تسوي؟ بدك تحمي مواردك الطبيعية، المتنزهات والمناطق المحمية. في مثلا عندنا متنزهات كندا، باركس كندا، اللي هي عضو رئيسي ومؤسس في نيتشر فور أول، وفر الدخول مجاني للشباب من السن 17 الأقل للمتنزهات اللي هي تحت مظلتها، منشان ينشأ عندهم فهم أفضل لحاجتنا الماسة لحمايتها. بدك تعمل عملية تريد أوف من أجل إنك أنت في مثال آخر هون اللي هو مقلع لحجارة في البرازيل، حولوه لمرج من أجل لعبة الجولف تستخدم في الألعاب الأولمبية في ريو سنة 2016، وزراعة نباتات فيه. الجميع للطبيعة. هذا كله مع أنه حكينا عن اقتصادات، حكينا عن أطفال، حكينا عن مجتمعات. في عنا أمثلة لأنه خبرات الشخصية والروابط مع الطبيعة لها العديد من الفوائد لصحة الأفراد. في عنا أمثلة واضحة، 55% من الناس حاليا بيعيشوا في مناطق حضرية، النسبة راح تزيد بعد 30 سنة ل 68%. بدي أنا أحافظ على توجههم لحماية الطبيعة من خلال الأمور اللي حكينا عنها، من خلال الأنشطة البسيطة اللي هاي ممكن تتوسع لحتى تصبح أسلوب حياة. إحنا ما بدنا نحكي عن حوادث معزولة، لكن بدنا نتوجه لنمط دائم في حياتنا. نفس الشيء الطبيعة تخدم الجميع، يعني من خلال الأمثلة اللي حكيناها. الشعوب كثيرة مثلا زي شعب الماوري في نيوزيلندا يؤمن أنه هو الطبيعة شيء واحد. طبعا في معيقات دائما موجودة، في مخاوف وتصورات. أنت الأمان، عنصر الأمان، هل يوجد لدي أمان؟ بساعد أنك تذهب بمجموعات كمجموعات. والآن كوننا نعيش في بيئة حضرية، بتهيألي عنصر الأمان هذا أصبح يعني يشكل تحدي أقل. نقص الموارد أيضا يشكل تحدي.
بدك تعمل اجراءات على مختلف المستويات من اجل انك تشوف نقص الموارد هل هو حقيقي او انه هو مجرد احساس، من اجل انك تضع البرامج للتغلب عليه. ايضا الحضرنه هاي تؤثر على الاتجاه نحو الحضرنه، الاتجاه نحو انك تجلس وراء اللابتوب زي ما احنا يمكن عاملين الان، تجلس وراء الهاتف الخلوي تبعك، وانك تبتعد عن الطبيعه. لا، حاول تمارس هذه الامور في بيئه طبيعيه، حاول انك تتجاوز تلتف حوالي الاتجاه السائد في الحضرنه. حطينا توصيات للممارسات الصحيحه وحطينا توصيات للسياسات. الوقت تقريبا انتهى، لكن بسرعه بدك ترافق الاطفال للطبيعه، بدك تعمل انشطه ترويحيه موجوده في الطبيعه للاطفال وللصغار، بدك تستنفذ المنافذ الحضريه للطبيعه. نهر موجود امامك، شاطئ نهر، حتى سد انت ممكن تكون موجود عنده ويعطيك احساس بالجانب المائي المهم في المحافظه على المياه. ايضا تبني التكنولوجيا، التصوير المشاهد الطبيعيه من اجل انك يعني ترسخ هذه الامور في نفسيتك ونفسيه اطفالك والناس القرباء منك. تشارك في جذور الثقافيه والعرقيه في الطبيعه، تعمل شراكات متنوعه من جهات مختلفه، بتتعامل مع الطبيعه من زوايا مختلفه معها في شراكات. اخيرا وليس اخرا، توصيات للسياسات. ايضا هذه للسياسات، سياسات تعليم وتنشئه للاطفال، تخصص اوقات ضروريه ولازم تضاف في الهواء الطلق. ايضا سياسات للصحه ورعايه البالغين، سياسات للتخطيط المجتمعي، دائما ادمج مثلا التعامل مع التغير المناخي، التعامل مع الموارد الطبيعيه، ادمجها في التخطيط المجتمعي الحضري. ايضا يجب ان تكون متنزهات وانشطه ترويحيه موجوده في الهواء الطلق متاحه للاشخاص القريبين منها، وتكون لا تستغرق جهد كبير ووقت طويل لحتى الوصول إلها. أيضا بدك تشجع القطاع الخاص، لأنه القطاع الخاص هدفه الرئيسي الاستثمار، دائما بحط أمام نصب عينيه يعني الجانب الربحي. لا، حسسوا ايضا، لانه حكينا في عندنا الطبيعه للاقتصادات، انه هذه الطبيعه المحافظه عليها سيعود عليك بالنفع المادي والربح. ايضا سياسات تحث مؤسسات صون التنوع الحيوي. في تخصصات للابحاث بدك تبحث اكثر في الخبرات المكتسبه في الطبيعه. احنا في عندنا مراجع اجروها علماء، وهي موجوده في اخر هذه النشره، لكن يوجد حاجه اكثر تبحث في المشاعر الايجابيه تجاه الطبيعه عندما تكتسبها في سن مبكر. ايضا يجب انه يكون في عندنا دراسات تبحث في الخبرات القائمه على الطبيعه وتوجه الناس للارتباط بها. اخيرا بدنا ابحاث ترصد تقيم اثر انماط الحياه والبرامج والخبرات مجال زياده رعايه الطبيعه والمساعده في جسر هذه الهوة. في عندنا قائمه بالمراجع 90 مرجع، هاي ممكن انك انت تستفيد منها، وكلها مراجع حديثه ممكن تستفيد منها. اخيرا بدعو الجميع كمنظمات انك تتصل في الاتحاد الدولي لحمايه الطبيعه من اجل انك تصبح عضو في هذه منظمتك، تصبح عضو في حركه الطبيعه للجميع وتستفيد منها وتخبرنا عن قصص النجاح. وبكرر شكري للمنظمين، وانا على استعداد لتلقي اي سؤال، وشكرا لكم. هقول لحضرتك الاسئله. تفضل. في حد بيقول لحضرتك شكرا على المداخله الرائعه، هل يمكن الحصول على الكتاب؟ طبعا الكتاب بدك موجود، الكتاب موجود. انت ممكن تعمل نيتشر فور اول وتدخل على نيتشر فور اول، وفي عندك المطبوعات تحت اسم كونكتينج وذ نيتشر، تختار اللغه اللي بدك اياها، وفي من ضمن اللغات اللغه الانجليزيه والفرنسيه والاسبانيه والعربيه اللي هي احنا استعرضناها حاليا. نيتشر فور اول على جوجل سيرش سهل، بتطلع عندك اول نتيجه. تمام، كل التعليقات شكر لحضرتك، وناس كاتبه ان فعلا محتاجين نزيد الوعي بالمواضيع دي، وشكرا جدا على المبادره. فشكرا جدا دكتور فراس، شكرا على وقتك وعلى هذا الحديث الرائع، نورتنا في فعاليات اسبوع العلوم العربي.